السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفيديو يلقاكم باذن الله في اتم الصحه والعافيه. مرحبا بكم الزوينات ديالي على قناتي وقناتكم قناه ما يفيدك سيداتي مع ايمان. جبت لكم البنات اليوم اقتراح زوين بزاف، اقتصادي بزاف صراحه، غير اللي ما بغيتيش توجدي هاد الوصفه للفطور او الغوتي في وقت وجيز، مكونات بسيطه والنتيجه كتجي ولا اروع. تابعوا معايا الفيديو الاخير باش تعرفوا على المقادير وكيفيه التحضير. ما تنسوش لي البنات اللايكات اللي كيشجعوني ويدعموني دائما على تقديم المزيد، وكذلك التعليق المحفزه. وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم والتشجيع. ندوزو باش نقاسموا مكونات هاد الوصفه هذه اللي هي رائعه، سهله مهله، اقتصاديه، النتيجه ديالها كتجي هائله، المذاق روعه. اكيد الا جربتوها غتوليو معتمده عندكم وتوليو مدمنين عليها. بسم الله على بركه الله. نتقسموا المكونات اللي غادي نحتاجوا فيها كيف كتشوفوا معايا: نص كاس زيت، نص كاس سكر سنيده، كاس ديال الماء، 2 كيسان ديال دقيق القمح الصلب او الفينو، الملحه، 2 حمارات، ساشي ديال الفاني، وقشور ديال حامضه. صافي البنات، هاد المكونات اللي هما اقتصاديين والنتيجه ديالهم كتجي رائعه. فهاد البسبوسه او هاد الكيك بدون بيض، بدون حليب، بدون ياغورت، والنتيجه ديالهم كتجي زوينه بزاف. كيف كتشوفوا معايا ضفت السكر مع الزيت مع المليحه، سكر الفانيلا، وغادي نطرب هاد المكونات جيدا. غتحاولوا تخدموا هذيك سنيده حتى كتنسجم مع الزيت وكيولي الخليط كيف كتشوفوا معايا منسجم. من بعد البنات غنضيفوا القشور ديال الحامض. هاد القشور ديال الحامض اللي كيعطيو واحد الانتعاشه رائعه ومذاق زوين بزاف صراحه. نتمنىكم تجربوها، فهي يعني الصراحه اللذه ديالها والبساطه ديال المكونات غتخليكم توليو توجدوها يوميا. حيت اكيد البنات اللي ذاقها غادي يحماق عليها وما غاديش تبقى معاكم. شوفوا معايا البنات، غادي تحكوا هكذا القشر فقط الاصفر وتخلطوا المكونات بالطراب اليدوي، يعني مكونات بسيطه ومجهود قليل. صافي هنا غنضيفوا كاس ديال الماء عادي ديال الروبيني، غادي نطربوه حتى هو كيف كتشوفوا معايا، طريقه بسيطه جدا وكتجي النتيجه ديالو زوينه بزاف. فهاد الاضافات اللي كنضيفوا ديال الفاني وعفوا وقشور الحامض كتعطي مذاق منسجم، كيجيو زوينين بزاف. ضفت هنا الكاس الاول ديال دقيق الفينو. صافي غادي تطربوا المكونات، يعني الكاس اللي غتعبروا به السوائل هو نفسه عبروا به دقيق الفينو. هنا غنضيفوا الكاس الثاني البنات، غنضيفوا عليه الخمارات، 2 خمارات من وزن 8 غرام، يعني في المجموع عندنا 16 غرام. وواحد نصيحه اخرى البنات، الوصفات اللي كتوجدوهم او تحضروهم بالفينو او بالسميده ضروري ما تكونوا مسخنين الفران من قبل. ضفت هنا عصير النصف حامضه. صافي وغادي نطرب المكونات، وانتم غتشوفوا معايا القوام ديال الخليط ديالي كيفاش خاصو يكون. فهو ما غاديش يكون سائل بزاف، خفيف، وما غاديش يكون ثقيل. الا طبقتوا هاد المكونات كيف تقاسمتها معكم راه النتيجه مضمونه 100% البنات. انا ما قطعت حتى حاجه من الفيديو، تقاسمت معكم جميع المراحل. صافي البنات، هذا هو القوام ديال الكيكه او البسبوسه كيك اللي غادي نحضروا اليوم بدون بيض، وكتجي زوينه بزاف. هنا المود دهنتو ديجا بالزبده ورشيتو بدقيق الفينو، وغنزل الخليط ديالي كيف كتشوفوا معايا. القوام ديالو متوسط، يعني ما ثقيلش بزاف وما خفيفش بزاف. صافي البنات غادي تنزلوه الفران كيف قلت لكم سخون من قبل. راه الوقت ما كتاخذش بزاف بنات، 20 دقيقه وها هي واجده معكم. ولكن البنات قبل ما ندخلوه الفران غنديروا واحد الاضافه اللي غتعطينا واحد القرمشه، واحد المذاق رائع وهشاشه. كذلك غناخذوا تفاحه نحيدوا لها القشر وغادي نحكوها او نبشروها هكا في الجهه الغليظه ديال الحكاكه البنات. صافي هكا غادي تحكوا التفاحه ديالكم كامله. هذه اضافه كتعطيكم تزيين وكذلك كتعطيكم مذاق وشكل راقي. وشعارنا كيف ديما البنات، من القليل نوجدوا الكثير، شي حاجه اللي راقيه في المنظر وبنينه في نفس الوقت. صافي غادي تحكوها مزيان، ومن بعد غتزينوا بها هذاك الوجه ديال البسبوسه كيك ديالنا. فهي كيف كنقول لكم ماشي كيكه وماشي بسبوسه، صراحه كتجي غزاله بزاف. كيف قلت لكم البنات، غير بغيتو تعكزوا وما توجدوش هاد الكيكه البسيطه جدا، وتقدروا تخليوها هكاك بدون اضافه التفاح. ولكن هذه كتبقى اضافه توجديها هكا لضيافك ولوليداتك تفرحيهم، علاش لا، كتجي زوينه بزاف.
هكذا حكوه في الحكاكه الغليظه باش كيجي هكذا باين في الوجه ديال البسبوسه كيك ديالنا. صافي غادي نسرحوه على الوجه ديال البسبوسه كيك ديالنا كامله. كيعطينا واحد التعليكه زوينه في القلب ديال هاد البسبوسه هذه، وكيعطينا كذلك قرمشه ولون ذهبي رائع. من بعد البنات عندي هنا شويه ديال الكوك حتى هو غنزيدو في الوجه، كيعطينا قرمشه كذلك ومذاق زوين، يعني الكوك كيجي مذاقه خطير مع التفاح. وغنضيفو واحد الساشي ديال سكر الفانيلا، غادي ترشوه حتى هو في الوجه ديال هاد الوصفه هذه. وصفه بسيطه وبمكونات اللي بسيطه حتى هي كتعطينا اضافات في المذاق وكذلك في المنظر. اذا ندخلوها طيب من النار من الاسفل حتى كطيب وتحمر كيف كتشوفوا معايا. من بعد ما كنخرجوها من الفران شوفوا كيفاش كتجي خفيفه، كتجي هكذا طالعه على حسب المول. الا كان بغيتيها تكون عاليه غديري مول القطر ديالو يكون اصغر من هذا اللي درت. صافي هنايا درت واحد شويه ديال العسيله في الوجه ديالها هكا، غير خطوط، يعني ماشي كندهنها بالشيته، غير هكا خطوط ديال العسل. ومن بعد نزينوها حسب الرغبه وحسب المتوفر عندنا في البيت البنات. عندي هنا كان عندي شويه ديال الكاوكاو بالقشر ديالو مهرمش، ضفتو على الوجه ديال البسبوسه كيك ديالنا. والتزيين دائما كيبقى كيف قلت لكم البنات داكشي اللي عندكم زينوا به، تقدروا تكتفيوا بها غير بهذيك العسيله هكا كتجي لامعه وتقدموها بالصحه والراحه. انا هنا كيف قلت لكم درت شويه ديال الكاوكاو ديجا كان عندي مهرمش مقلي ومهرمش بالقشر ديالو كيعطينا ديك التنميشه كذلك. ودرت واحد شويه ديال الشوكولا محكوك زينت به على شكل هكا كيف كتشوفوا معايا واحد تاج يعني من الجوانب، عطاها هكا منظر زوين. وكيف العاده ضروري نقطع معكم قطعه باش تشوفوا هاد البسبوسه كيك كيفاش كتجي غزاله البنات، كتجي هشيشه فتيه يعني بلا ما نسقيوها كتجي مسقيه. وداك التفاح حتى هو كيعطي واحد الهشاشه في الوجه ديال الكيك، وكذلك قرمشه بهذيك الاضافه ديال الكوك وسكر الفانيلا. يعني بدون بيض بدون زبده بدون حليب ولا ياغورت، اقتصاديه جدا البنات مع هذا الغلاء. نتمنىكم تجربوها، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعاليق المحفزه. شكرا لكم بزاف بزاف. شوفوا البنات كيفاش كتجي فتيه، يا سلام المذاق روعه، غير جربوها على ضمانتي غادي تعجبكم. شوفوا معايا القوام ديالها كيفاش كتجي معلكه، صراحه كتجي ولا اروع. هذا اقتراحي لكم في هذا الفيديو، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم بالصحه والراحه، والى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. ما تنساوش لي اللايكات البنات. السلام عليكم.